يعني باش ندخلوا في 2026 ان شاء الله وحنا حياتنا يعني غتبدل ونكونوا على يقين انها غادي تتبدل. اولا خصك تعيشي لراسك، ماشي تعيشي باش تقولي فلان ولا فلانه قالت عليا ولا عندك تقول عليا. ما تعيشيش باش ترضي الناس، عيشي يعني باش ترضي راسك. خرجي من منطقة الراحة، ما تكونيش في ديك المنطقة د الراحة وتبقاي عايشه خايفة وما باغياش التغيير لانك خايفة انك يعني تخسري او خايفة انك تبدلي. شو داك الخوف ما عنده ما يدير لك. يعني خرجي من ديك منطقة الراحة غادي تلقاي كاع الحياة ديالك غادي تتبدل وغادي تحلوا لك افاق جديدة اللي انت كنتي ساده عليهم لانك كنتي خايفة. التفكير الزائد البنات ملي كنبقاو نفكروا بزاف يعني ما غادي يفيدنا والو. التفكير الزائد هو التفكير خصو يكون، ولكن كل حاجة بحدود. اذا زاد الشيء عن حده اكيد انقلب الى ضده. بعدوا من التليفون، هذه نصيحة كنبغي نقولها لكم دائما، بعدوا من التليفون، بعدوا من وسائل التواصل، بعدوا من الفيديوهات التافهة اللي ما كتزيدنا والو، لا تسمن ولا تغني من جوع والو، هي كتضيع لنا وقتنا على الاخوة الخاوي. كنحاول ما امكن ان في هذه الفيديوهات القصار اني نعطيكم يعني اهم الحوايج اللي غادي يبدلوكم واللي غادي يخليو حياتكم يعني في احسن ثم احسن. كنتمنى انكم تطبقوهم وكنتمنى انكم ديروا بهم باش حياتكم تبدل، واكيد غادي تتبدل.